عرفتي نهار غتجربي هذه غتنسي كلشي داكشي اللي كطيبي. هذه كتجي معلكه وكتجي مفرمجه وكتجي ما نقولش لكم. يلا غنبداو نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. هنايا في واحد المقيله كندير الزبده، دائما كتعرفوني كنخدم بالزبده، كاع انواع السيكار كنخدم بالزبده. درت هنايا شوية ديال ال poivre، واحد لواحد لجوج على حساب الكبر وعلى حساب الكمية اللي ديروا. انا كنعطيكم فكرة وانتم راه كتديروا. كنخليه حتى تيطيح مزيان، وكندير فيه هاد سبيناكاس، هاد السلك حتى هو راه في الساعة كيطيح البنات، في الساعة كيطيح، يعني غير الصهد كيطيحو. هنايا بالنسبة للعطريه، هاد الحشوه ما كتبغيش العطريه بزاف، غندير فيها شوية ديال هاد البزار. الا كان عندكم هذا، ما كانش ديروا بزار عادي داك الابيض ولا اللي يكون مخلط غير شوية. كندير الاعشاب وكندير الثومه غبرة. هادو يا راه ما نقولش لكم ما تكثروش في الاقامه، ما كتبغيش هذه الاقامة كتجي واعرة البنات. صافي هنايا كنطيحهم مزيان حتى تيتحمروا. ضروري شوية الملحة ديك ما نساوش، كتعرفوا هاد السلك راه شوية بيسل لما درتي شوية الملحة. صافي كنحيدو وكنجيب هنا الصدر، اما طحنوه، انا قطعته هو جامد، قطعته صغيور البنات، اما تسلقوه وتفتوه وديروه. دابا هنايا درت انا واحد شوية التحمير على حسب اللون، ونفس التوابل اللي درتها في الاول غنديرها هنايا. من بعد غنخلطهم، يعني كل حاجة بغيت نديرها بوحدها باش ما يترونش داكشي، باش كل حاجة تشد حقها. صافي كنخليه حتى تيتحمر داك الدجاج ويطيب مزيان. تعرفوا واخا الصدر ديال الدجاج هو تيبغي يطيب. هنا غنزيد واحد المعيلقه ديال المطارد، عرفتوا كيجي معلك هاد الدجاج البنات. جربوا غير جربوه، انا كنعطيكم الكمية وانتم ديروا الكمية اللي بغيتو والطريقة الفكرة ديالي. صافي هنايا من بعد ما ساليناهم غندوز نصوبوا بشاميل. بشاميل هنا عندي 100 غرام ديال الزبده، جوج معالق ديال الدقيق ديال force. صافي كنحركهم بحال هكا مزيان، ما تحيديش من حدا الكسرونه، حركيهم مزيان. غنصوب معكم هاد البشاميل ناجحة 100%. غادي نجيب نص ايترو ديال الحليب. هنايا نص ايترو ديال الحليب حتى هو غنبقى نحرك. انا درت هنا جوج كيسان، جوج كيسان راه هي نص ايترو، غير هي انا سخنتها باش ما نبقاش واقفة في واقفة. صافي كنحرك مزيان مزيان. هنايا غندير شوية ديال، صافي غنحك هنا واحد شوية ديال الكوزه، درت مليحة ودرت الكوزه، ما غنزيد حتى توابل في هاد البيشاميل. تنخليها حتى تبدا تقال، تبقى هكا تبقبق. صافي كنزيد عليها الفرماج، اي نوع ديال الفرماج كيعجبكم ديروه، حتى ديال الساندويتش حتى هو كيجي زوين، ديال المثلثات، هاد الموتزاريلا. وشوفوا على تعليك كتجي هاد البيشاميل. هاد البيشاميل هي اللي غنخلطو مع ديك الحشوه اللي طيبنا. بالحق نخليوه تيبرد، خليه غطيوه وخليه تيبرد، عاد خلطوهم. وصافي ديك الساعة غادي ندير لكم التتمة ديال الفيديو الجاي. ما تنسونيش بواحد القليب تبارطاجيو الفيديو، وبسلام عليكم. تسنوا لي الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.